Bonjour mes chers élèves, comment ça va? Aujourd'hui, on va apprendre ensemble la phrase interrogative. Qu'est-ce que ça veut dire la phrase interrogative? La phrase interrogative, qu'est-ce que ça veut dire la phrase interrogative? La phrase interrogative, السؤال اللي بينتهي بعلامة الاستفهام. La phrase interrogative sert à poser une question. يعني إيه الكلام ده؟ يعني الفراز interrogative السؤال دايما بيبقى هدفه إيه؟ إن إحنا نسأل سؤال. Elle se termine par un point d'interrogation ودايما بينتهي بعلامة استفهام. دايما لما بنحب نسأل سؤال بينتهي بعلامة استفهام. يبقى الفراز انتروغاتيف مش فراز عادية مش سنتنس عادية لأ بتنتهي بـ point d'interrogation عشان نقول إن دي سؤال. Example تعالوا نشوف مع بعض كده الـ example مثال comment tu t'appelles très bien دي فراز انتروغاتيف سؤال comment tu t'appelles يعني اسمك إيه شايفين بتنتهي في الآخر بإيه très bien la phrase interrogative يعني إيه؟ يعني سؤال زي example comment tu t'appelles est-ce que tu joues ده سؤال كمان est-ce que tu joues هل أنت بتلعب est-ce que tu joues quelles sont les phrases interrogatives تعالوا كده نشوف مع بعض في الإكسرسيس ده إيه هما phrases interrogatives est-ce que vous aimez l'hiver هل أنتوا بتحبوا فصل الشتاء ميغا أم جوي و فوتبول ميغا بتحب تلعب بالكوة لعبة الكوة كومون تو تابل اسمك ايه أميرة فا أليكول أميرة بتروح المدرسة كل سون لي فراز انتروغاتيف فين بقى فراز انتروغاتيف تري بيان أول واحدة اسكو فو زيمي ليفير ده سؤال هل انتو بتحبوا فصل الشتاء تري بيان و نيمورو 3 كومون تو تابل اللي هو اسمك ايه يبقى احنا عندنا الفراز انتروغاتيف يعني ايه الفراز انتروغاتيف يعني السؤال السؤال اللي هو بنسأل فيه سؤال اون بوز دي كيستيون بنسأل سؤال عشان يبقى عندنا اجابه ميرسي ميز اليف اي بون جورني